اليوم احس صدق بديت اول يوم العطلة مالتي، فراح اخذكم للجامعة واشوفكم شنو طلعت بالنتيجه. فتعال اخذكم vlog بسيط، كمل الفيديو الاخير، اكيد راح يعجبك. الحمد لله، بعد انتظار تقريبا ساعة ونص استلمت النتيجه. ان كانت اكو امتحانات الطلاب السادس اعدادي، طلعت ناجح بتقدير جيد. واكيد بعد فرحه النجاح مالتي لازم افرح نفسي واروح اخذكم لساحه الطيران، فتعالوا وياي. ولازم اول شيء تسويه بهذا الحار وتبدي تشحن نفسك تروح تاكل 500 دينار ماعون رقي. وهاي اول هديه اقدمها لنفسي بعد نجاحي، اكلت رقي، وكان سعر المعون 500 دينار وكلش طيب، والرقي مالته كلش حلو، صار بداية باب الشرجي. عجبتني هاي الخوذه مال الباسكل او الصير مال الدراجة اللي سعرها 3000 دينار، وصورت هاي الايد لاحد ابطال الخارقين اللي ما اعرف اسمه، فذكروا لي اسمه بالتعليقات. وكانت كلش حلوة هاي اللعبه، وصورت هذا البطل قدامكم. كانت الالعاب كلش حلوة وخرافيه، واللي سعرها 5000 دينار، بس ما اعرف شنو اساميهم، فذكروا لي اساميهم بالتعليق. وهنا صورت لكم جزء بسيط من الجنط الرياضيه، وتصير بعض الاحيان مدرسيه، والسعر مالتها ب 5000 دينار. وصلت هنا وياكم نهاية الفيديو، واتمنى الفيديو عجبكم، وان شاء الله الايام الجاية راح اصوركم فيديوهات اكثر واكثر، واتمنى الدعم لي.